في شهر رمضان يخرج عن الصبغة الشيطانية لأصله الرباني. السحور في المغرب تقريبا سباق إنيغما التحدي، ضروري تجرب استراتيجيات باش تعرف شنو كيوالمك. وبما أن خربوشة تيفي كيسهل المعلومة توصل للمواطن، إليكم المعلومات التالية. السحور الشعبي عبارة عن طاجين أو البلبولة أو الرز بالحليب، وطبعا أتاي والقهوة وطن ديال الماء والعصير. هذا السحور مجهد وممكن يسبب لك سمنة والله أعلم الكوليسترول، لا ينصح به لأصحاب القلوب الضعيفة. سحور high class، sandwich fromage زائد حليبة زائد crème caramel زائد فواكه. هذا ديال الناس اللي عزيز عليهم يبقاو en forme وكيكونوا شوية حاسين براسهم. السحور الأخراني هو الأصعب واللي هو الماء والزغارت، وهذا سحور المسكين والمسكينة اللي ما عندهمش ما ياكلوا واللي كياكلوا غير طرف ديال الخبز والماء باش يوفروا لوليداتهم. رمضان تجربة ربانية تحسسك بالإحساس ديال الإنسان اللي ما عندوش الجوع اختيار، ولكن حياة يومية. إذا ما حسيتيش به في رمضان وما مديتيش ليه يد المساعدة عمرك ما غادي تحس به.